مش وعود انتخابية، مش وعود انتخابية. فين لا concours ولا تمثيل، يا معطر كل الفيل، لا concours ولا تمثيل، يا معطر كل الفيل، لا concours ولا تمثيل، يا معطر كل الفيل، لا concours ولا تمثيل. جاد عكرمي ممثل العرضيين معتصمين في الوكالة التونسية التكوينيه، وراهو عندنا 4 شهور كاملين، 18 مايو ونحن معتصمين للتو ولم سمعنا. قاعدين كالعادة يسووا فينا، وكالعادة ثم قرارات هابطة في الافق اللي هو اقصاء جميع العرضيين من مراكز التكوين المهني. محاضر جلسات المبرمه معاها، محضر جلسه نتاع 24 جانفي 2011، محضر جلسه نتاع جوان 2011، محضر جلسه نتاع 28 ديسمبر 2011 مع السيد الوزير بعد ما شد وزارة التكوين والتشغيل، ومحضر جلسه نتاع 16 مارس 2012 والتزم فيه تسويه وضعية العرضيين على مراحل. لكن بعد الخدمة اللي تخدمت والشيء اللي صار، جاء قرار قال لك تشارك في concours externe، والعارضين هذوما هو اقل عرض يخدم من عامين حتى 13 سنه، الناس يخدموا في بلايصها، باش يعمل concours externe باش يجيب ناس اخرى ويخرج الجماعة هذوما. ويرحم والديك.